السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفه من الوصفات اللي غتحتاجوها في رمضان ان شاء الله. ومن قبل البنات اللي كيبان ليها الفيديو قصير وما كاملش، فما عليكم البنات الا تضغطوا على علامة play اللي غادي تلقاوها تحت الصورة ديالي، وبهكا غادي يطلع لكم الفيديو كامل وغادي تشوفوا الوصفة ان شاء الله كاملة. هنا خديت جوج لايف ديال الدقيق، ضفت لهم شوية ديال الملحة، جوج معالق صغار ديال الخميره، شوية ديال خل الطعام، وكنضيف واحد المعلقة ديال زيت الزيتون. صافي، وكنعجن العجين بالماء دافي. كنوضع هنا واحد الزلافه ديال الماء فالكاس اللي عبرت به الدقيق، راه كندير به الماء، وغادي نحط العجين ديالي كيتدلك في العجانه، وممكن تدلكوها غير باليد. الا خص الماء بطبيعة الحال راه كنضيف الماء حتى كنحصلوا على هاد العجين. هادي كتكون رطبه، كتلتصق شي شوية في اليدين، ماشي بزاف، ما تكونش مرخوفه بزاف وما تكونش قاصحة. كنغطي عليها ونخليها حتى كتختمر ويتضاعف الحجم ديالها. من بعد كندوزو باش نشكلوها. وما تنساوش البنات تشجعوني ب les likes ديالكم، تعليقاتكم، اشتراك وتفعيل الجرس في الصفحة. هنا بعد ما اختمرت ليا العجينة وتضاعف الحجم ديالها، تنوضعها في سطح العمل وتنشكل منها كويرات اللي كيكونوا متوسطين، ماشي كبار وماشي صغار. غادي نستعمل شوية ديال الدقيق باش كنجمعهم، لان العجينة كتلتصق شوية باليدين. وغادي نغطي عليهم ونخليهم حتى كيرتاحوا، ومن بعد كندوز باش كنبسطهم. هنا انايا البنات درت هذا التبصيل هذا القاع ديالو باش ناخذ نفس القياس ديال المخمار، باش يكون في نفس القياس. صافي، كنستمر حتى كنبسطو كامل، كنغطي عليه، كنخليه يرتاح واحد ربع ساعة او 15 دقيقة، ومن بعد كندوز باش كنطيبو. وبالنسبة للطيابه البنات، فكنستعين بهاد المقلاه العجيبة اللي اولا هاد la plaque هذه اللي توصلت بها من la page Cuisine Mall. غادي نطاقي لكم la page ديالها اسفل هاد الفيديو، كذلك غادي نطاقي لكم الرابط ديال المقلاه اللي بغاتها البنات، واعرة وكتسهل الطياب. شوفوا معايا شحال رميت فيها من بطبوطه، وكطيبهم بطريقة واعرة بزاف. فصراحة المقلاه اللي هي زوينة بزاف تكون عندنا في الدار. صافي، كنبقى تنقلب البطبوط. بالنسبة للعافيه خصها تكون طالعه شوية، البطبوط كيبغي العافية طالعه في الاول حتى كيتحل. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا راه بدا كيتحمر وكيتحل وكيتنفخ، وكنستمر حتى غادي نطيبو كامل. فبسرعه كيطيب ليا مع هاد المقلاه العجيبة، فبسرعه كيطيب، ما كياخذ لياش وقت طويل. والنتيجة البنات راه كتشوفوها على عينيكم، بطبوط ناجح 100% بطريقة سهلة ومبسطه. شوفوا معايا كيفاش كيجي. صافي، كنستمر حتى غادي نكملو. بطبيعة الحال البنات تقدروا تحلوه وتعمروه باش ما بغيتو. رمضان على الابواب، الله يبلغنا وياكم رمضان ان شاء الله، لا فاقدين ولا مفقودين، قولوا امين البنات. وكنشكركم بزاف البنات على الوفاء ديالكم والدعم ديالكم ليا. وهذا هو البطبوط ديالنا كيجي يا سلام ولا اروع. الى عجبكم الفيديو خليوا like، متابعه، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائدة. والى اللقاء.